السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم مع خالتي زبيده. اليوم غندير لكم المعقوده بالدنجال، لان الدراري ما كيبغوش ياكلوا الخضره. قلت انا غادي ندير لهم هاد الوصفه هادي، غياكلوها بواحد وطريقه زوينه، وغياكلوها دغيا دغيا. ففي نظري ندير لهم المعقوده بالدنجال، وعلاش لا. دونك الدنجال عندي ها هو، وعندنا هنا الدنجال موجود وعنده نوافع كثيره، سمحوا لي. فالدنجال قلتو هكا وشويتو. علاش شويتو؟ باش ما كيطلقش داك الماء بزاف، فكيجي مشوي، كيجي احسن من هذا. دونك غنوجد الخليط ديالي. شنو غندير فيه؟ غندير فيه تقريبا كاس ديال الماء وكاس ديال الطحين. ها هو الماء يكون دافي شي شويه، ما يكونش هذا، ما يكونش بارد بزاف، لان غندير فيه خمار. غندير فيه خماره. علاش؟ باش كيتنفخ وكيجي زوين. داك المعقوده كتجي زوينه، فهمتي؟ دونك غندير فيه هاد الخليط هذا. الا جاكم قاصح غادي نزيد فيه شويه د الماء. انا في نظري جاني قاصح شي شويه، دونك غنزيد فيه شي شويه ديال الماء. جاني قاصح. دونك نتوما عندكم ميزانكم، انا كنقول لكم عندكم ميزانكم. دونك كاس ما قدنيش، دونك غنزيد نص كاس ديال الماء. دونك نص كاس باش تجيني العجينه ديال المعقوده تجيني مزيانه. غندير فيها العطريه نتوما، وهذا العطريه اللي كياكلوا وليداتكم، فكنظن ما غاديش تبان نهائيا. عندي القزبر مطحون. علاش؟ لان الا شافوا فيه داك القزبر داك الخضر كيبداو يحيدوه وكيبداو ينقيوه. دونك عندي شويه ديال القزبر ها هو، وطبعا الملحه حسب الذوق. عندي الكركم ولا الخرقوم البلدي كنديرو دائما، فهو صحي ومزيان. عندي بابريكا ولا سميتها الفلفل الاحمر ها هو، وعندي شويه ديال الكمون. دونك العطريه اللي متوفره عندكم كنديروها، ما باش ندير الحار على ولد الوليدات، فمن احسن ما نديرلهمش الحار. صافي العجينه ديالي هي هذه، ها هي. دونك غنخليها ترتاح واحد شويه على ما نوجد الدنجال ديالي. ما درت فيها لا بيض لا حتى شي حاجه، فكتجي رائعه وكتجي زوينه. دونك غنخليها هنايا على جنب غترتاح ليا، وغنبدا نصور الدنجال ديالي. دونك الدنجال ديالي هنا شويتو، انا قلت لكم كنشويه باش ما كيطلقش ليا الماء، فغنحيد له داك الجلده وغنخليه غير داك الداخل ديالو. كنقولوا الدراري ما كياكلوش الخضره، فكنحاولوا ما امكن نستعملوا مسائل اللي تجيهم ساهله وما غاديش ما غيحسوش بها، فهمتيني؟ غادي تجيهم زوينه. الدنجال تبارك الله دابا موجود، هذا هو وقته، فهمتي؟ وما غاديش. هنا عندنا موجود سخون. دونك غنحيد هذا. انا قلت لكم غادي عندي الدنجال غير صغيور. حيدتو من الجرده وبيوت تبارك الله وصلاه على النبي ما شهيتكم فيه، كيجي رائع. انا مدمنه على الدنجال، كنحماق عليه، كيعجبني بزاف، كيعجبني زعلوك. راكم درت لكم واحد الوصفه ديال الدنجال معسل، كيجي الروعه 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 الروعه. كنتمنى تجربوه هكا. وغادي نحيد كاع داك الدنجال ديالي، وغنقول لكم شنو غندير فيه باش كيجي بنين وكيجي زوين. وكنقول لكم تحيه كبيره للناس اللي كيكتبوا لي التعاليق ديالهم، فانا فرحانه بكم. كيعجبني الحال ملي كنشوف التعاليق اللي كتقول لي انا كنحماق عليك يا خالتي، واللي كتقول لي مع احتراماتي ليك يا خالتي، وداك خالتي كتخرج منكم زي العسل بحال كيقولوا الناس المصريين. تحيه ليهم كبيره، تحيه كبيره للناس كلهم اللي متبعيني واللي ما متبعينيش، بجوج انا ما عنديش مشكل. ف كنشكرهم بزاف. فوالا دونك سخون. انا كنحيد كيجي مشوي، كيجي فيه داك الطيبه ديال العافيه شويه. انا شفتو في فوق العافيه. وانتوما طبعا ماشي كلشي عنده الفخر، ماشي كلشي عنده المجمر، ماشي كلشي عنده عايش في العروبيه. هكا غنحيد له هذا الشيء.
فهمتي. واللي عنده شي سؤال مرحبا به، اللي عنده شي حاجه مرحبا به. ف كاينين الناس اللي كيطلبوا مني شي حوايج اللي ما كنقدش عليهم، فكتسمحوا لي، سمحوا لي بزاف بزاف. تقريبا ما كنخرجش، انا ماشي كنخاف، وانما ما كنبغيش فهمتي الحجر هذا ما كنخرجش. فلهذا كاينين الناس بزاف اللي طالبين مني بزاف ديال الحوايج، فكنعتذر. كنت كان هذا ملي كنت كنخرج كنمشي للسبيطار، كنمشي فهمتي كندي دوايات للناس، كندي هذا. ولكن دابا مع الاسف الشديد فصحتي ما كتسمحش ليا، كتسمحوا ليا صحتي ما كتسمح ليش باش نخرج ولا نمشي للسبيطارات. اللي قدرت عليه راني كنديرو من البعيد، واللي ما قدرتش عليه فاعتذر. كنعتذر بزاف الناس اللي محتاجين ليا، كنعتذر ليهم. هذه غير بين قوسين كنقول لهم سمحوا لي بزاف. فوالا، كنتمنى الله في هاد الوباء يهزها علينا سيدي ربي يا ربي يا ربي. فهمتي. هاتي شتها واحد الطريف ما زوينش، وكنحاول ما امكن نحيدو ونخلي غير اللي زوين. فوالا، دابا هذا هو الدنجال ديالي. غنحيد هادشي باش نغسلو ونجي نقول لكم شنو درت فيه. عندي الدنجال ها هو. دوك حاولت ما امكن نصوبو بالفرشيطه، نمعسوش شويه بالفرشيطه ماشي بزاف، فهمتي، باش يقول بدا يجي معجن. دونك غندير فيه العطريه اللي درت في هذه، غنديرها فيه. غنشوف هادي الفلفله حمراء ها هي، والقزبور يابس، القزبور الملحه، الكركم والكشويه الكامون. هادو هما العطريه اللي درت فيهم. بحال اللي درت في هذا غندير واحد الضريس ديال الثومه، غير ضريس واحد باش ما يعيقوش به الدراري. دونك غندير واحد الضريس ديال الثومه نحكا فيه باش ما يبانش، كاكا صغيور عندي غير شويه. انا قلت لكم باش ما يعيقوش به الدراري. هاكا شويه ديال الثومه. غنزيد فيه العسل، واحد المعلقه صغيره ديال العسل. كيجي زوين الدنجال حلو، كيجي الروعه. فهذا ما غيعطيش الحلاوه بزاف، ولكن المهم غيعطي واحد البنه رائعه زوينه بزاف. هكا غنزيد فيه واحد المعلقه ديال الدقيق، غير معلقه صغيره ولا المهم باش يتجمع ليا الدنجال. كتعرفوا الدنجال شويه ما هذا جاري، فباش ما يعيقوش به انا قلت لكم غادي نزيد فيه شويه ديال الطحين باش يتجمع ليا. ها هو معلقه كبيره. ها خالتي زويده ما تغشيناش ما تغشيناش خالتي زويده. درتي بزاف ديال الطحين. لا، معلقه كبيره. المهم على حسب الدنجال اللي عندكم. فوالا. ها دونك دابا هذا غنديرو في الثلاجه يتجمع شي شويه، عاد نكورو ومن بعد غنديرو نقليه في العجينه ديالي. دونك هكا جا فهمتي. دونك غنخليه في الثلاجه انا قلت لكم باش يشد راسو شي شويه، ومن بعد غادي نكورو وغنديرو في الخليط ديالي وغادي نقليه، وغادي يجيو رائعين وغتشكروني عليهم نتوما وليداتكم ياك. يلا دابا غتبقى لي العجينه من لي كروكيت ديال من هذوك ديال الدنجال. غندير دابا البطاطا حلوه. دونك ها هي البطاطا حلوه سلقتها، هادو غنخليهم لان غنوريكم شنو غندير بهم. دونك عندي البطاطا حلوه العدد اللي عندكم مسلوقه، ها هي. ما غندير فيها والو، غندير فيها غير الملحه. باسكو تعرفوا بان البطاطا حلوه سي بونسمون غاستريك اللي فيه المعده. نصيحه لله يقد غير البطاطا حلوه وياكلها. والعيال الحاملات اللي كتجيهم الحرقه في ديال المعده ديال الحباله،
فياخذوا غير شي طريف ديال البطاطا حلوه وياكلوها هكاك، يغسلوها وبغاو ينقيوها ينقيوها، ما بغاوش ينقيوها ما ينقيوهاش. فكتجي رائعه وكتحيد داك الحرقه ديال العيالات الحامضين. فسميتو انا قلت لكم البطاطا حلوه، فهي سان بونسمون كاستريك ورائعه الناس ديال اللي عندهم المعده، فياكلوها غير هكاك اولا يطحنوها ويديروها عصير. انا غنقول لكم غندير غندير هذوك جوج بطاطات غنديرهم عصير، فكتجي روعه بطاطا حلوه عصير. انا قلت لكم هانتوما غندير فيها مجرد الملح صافي، هو اللي غندير فيها غير الملح، ما غندير فيها لا زبده ولا زيت ولا حتى شي حاجه، غندير فيها غير مليحه. انا غنقول لكم كيفاش انت غتجي هاد لي كروكيت ولا هاد سميتو ديال البطاطا حلوه. انت غنديرهم يديهم وليداتكم من المدرسه تاكلوهم هكايا في العشاء. بارك عليها، لان هي ديجا حلوه فما غاديش نكثر الحلاوه. دابا غادي نصوب. دونك اش غندير؟ عندي هنا شويه الكونفيتور ديال الفريز ما تحكوش عليا، وعندي هنا شويه ديال الموتزاريلا. دونك غندير الكونفيتور مع الموتزاريلا، هو باش غنعمر لي كروكيت ديالي. شويه الكونفيتور، واحد المعلقه كبيره، المهم على حسب البطاطا اللي عندكم اللي باش غديروها، وشويه ديال الموتزاريلا. انا قلت لكم راه غتجي حلوه مالحه، المهم كتجي زوينه بزاف وكتعجبهم الدراري. كتعرفوا الدراري بان كيبغيو الحلاوه، فهذه قلت انا فكره غادي نديرها لهم ما غيعيقوش بيا. غندير شويه ديال الطحين وغندير هكا الكويرات ديالي فوالا، وغندير في وسطهم موتزاريلا مع الفرماج اللي كان عندكم، ماشي ولا بدا الموتزاريلا، فاللي عندكم ديروه. دونك وغادي ندير هكا كويرات، ملي كيجيو يحلوها ويلقاو داك الشيء معلك وحلو، فاكيد غيعجبوا وليداتكم وغيعجبكم حتى نتوما. دونك هذه فكره. دونك غنديرهم هكا كويرات فهمتيني، وغادي نديرهم في العجينه اللي عندي نيت اللي درت فيها الدنجال حتى هي، وغادي نديرهم نديروها شويه، ما نديروش بزاف باش نكذبوا عليهم ونقولوا لهم راه باش يعيقوهم. انت غير كيبداو هذه حلوه هذه حلوه هذه حلوه، كيبقاو يوصلوا بحال داك اللعبه ديال لي بتي بان فيها شويه ديال الشكلاط. فين هو الشكلاط؟ ها هو الشكلاط، ياكل ها هو غادي يجيك الشكلاط. هي هذه دابا غادي نقول لهم انت فين هو الكونفيتور، ها هو غيجي. دونك العضه الاولى ما كاينش، العضه الاولى ها هو كاين الفرomاج والكونفيتور. دونك انا قلت لكم اي فرomاج عندكم، المهم هذه هي مجرد فكره. انا قلت لكم كتجي زوينه، كيجي داك التعليكه لداخل فكتجي رائعه. انا قلت لكم هكا. المهم كيطيحوا لي افكار، اسكتوا الله يحفظ. المهم يتبعوني ورا داكشي كيطلع زوين. كاع ما تخافوا، ما كندير لكم غير الحاجه اللي جربتها والحاجه اللي جاتني زوينه كنقول انا غادي نديرها معكم. فهذه اكيد غتجي زوينه والبطاطا حلوه، الدراري ما كيبغيوهاش، فهذه فكره. انا قلت لكم كنحاول ما امكن ندير لكم سميتو الخضره ديال الموسم. بطاطا حلوه دابا موجوده تبارك الله، موجوده عندنا، درتهم كبار باش نسالي دغيا. درتهم كبار نتوما ديروهم صغارين ولا ديروهم كيف ما بغيتو، المهم انا باش نسالي دغيا. لا باش غير وحده نديك وحده يشبع صافي. هانتوما وليداتي، كنفكر في الوليدات اكثر لان انا عندي حفيضاتي، فاش كنحاول ما امكن ندير لهم شي حويجه اللي كتعجبهم. شتي علاش؟ باش كنخمم دائما في الوليدات الصغار حتى الكبار طبعا. المهم زعما الوليدات الصغار هما الاولين، كنحاول ما امكن ندير لهم شي حاجه اللي كتعجبهم بزاف. فوالا هذه هي الطريقه اللي قلت لكم. هكا غنديرهم في الثلاجه. انا قلت لكم باش يدوا راسهم باش تبرد نيت البطاطا، لان البطاطا عندي سخونه باش تبرد، باش ملي نقليها ما تصوبليش، ما تفرتتش ليا. هادشي علاش قلت انا قلت لكم نديروا كونفيتور، قلت لكم ديروا العسل.
انا جاي الكونفيتور كيجي زوين مع الموتزاريلا، ياك خصوصا هذاك ديال الفخاز كيجي زوين. يمكن لكم ديروا معاهم فهمتي دي فخوي مقطعين طريفات صغارين، فهمتي ماشي ولا بدل الكونفيتور، يمكن لكم ديروا داك دي فخوي هما يكونوا مقطعين صغيورين وكديروهم كيجي حتى هو كيجي زوين. انا قلت لكم كنحاول ما امكن نوصل لكم الفكره وصافي، ماشي ولا بدا ديروا داك الشيء ديالي. الفكره ملي كتكون عندكم الفكره يجي الواحد كيحاول يبتكر راسو. ها الكوارث ديالي هانتو سدوه مزيان باش ما يخرجش لكمش داك اونطول كاع ما يخرجش. عرفتي علاش؟ لان الموتزاريلا ملي كتصوب كتعلق مع داك الكونفيتور، ما غاديش فهمتي ما غاديش يخرج. شي علاش كنحاول ما امكن زعما ما كنسدهم، ولكن حتى الا لقات شي حاجه فاكيد ما غاديش يخرج. مع الموتزاريلا غتذوب غتعلق مع الكونفيتور مع المربى. تحيه كبيره الناس ديال الجزائر اللي متبعيني، فهمتي ما عنديش الكلام اللي نشكرهم به، ان داك الميساجات اللي كيكتبوا ليا جزاهم الله خير والله. طبعا حتى ديالنا وجميع الدول اللي كيتبعوني، قلت لكم عندي الناس ديال الجزائر بزاف، فكنحاول نشكرهم من هذا المنبر هذا. كنهضر بزاف ياك، ولكن الموانسه معكم. انا كنخدم وانا كنهضر معكم، كيعجبني الحال، كيجبر الله راكم جالسين حدايا ومرحبا بكم. اما ماشي كنقولها بقلب الخالص، كاين بزاف اللي كيقولوا لي خالتي هذا، كنقول لهم مرحبا بكم اهلا وسهلا، فهمتي انا داري مفتوحه للجميع ومرحبا. خليتي تفوت الكورونا الله يرحم والديك خليتي يفوت هذا البلاء. فوالا انا ساليت بقات لي كويره وحده، انا ساليت جبتها قد جبت هادشي قد كويراتي مع داك اللي درت. فوالا كويراتي مع الكونفيتور ديالي مع الفرماج ديالي، الموتزاريلا ولا اي فرماج عندكم طبعا لكم الاختيار. هنا ساليت وكنقول لكم هادو غادي نحاول ما امكن نديرهم في الثلاجه، كيشدوا راسهم شي شويه البطاطا كتنشف ليا كتبرد، ما بغيتهاش نقليها وهي سخونه. فوالا ساليت، طولت عليكم هذا النهار بالهضره، ولكن انا قلت لكم موانسه معكم. فوالا خديت جوج ديسالات ديال الورد. اي فوالا هادو هما كويراتي، انا درتهم كبار، نتوما ديروهم القياس اللي بغيتو. يلا نديرهم في الثلاجه ومن بعد غنقلي كلشي. وهذا انا قلت لكم بقاو لي غندير لهم عصير، وغتشوفوا العصير ديالي كيفاش غيجي حتى هو. ها نتوما درت الزيت يسخن بزاف، خصو يسخن مزيان. كنهز داك البطاطا ديالي الحلوه هكايا وكنديرها في هذا الخليط هذا هكا، فوالا، وكنديرها التقله بالزيت. فوالا اي فوالا الزيت دغيا كتقلى لان سخون الزيت عندي بزاف. فوالا دغيا تقلات هي مزيان، هما دغيا تقلاو. اوبا دونك هكا غنستمر. انا قلت لكم دغيا كيتقلاو ليا، ها هما. اي فوالا غنحيدها ونديرها في الطبسيل ديالي. فوالا تقلاو ولاو جاو رائعين. ها شتي دغيا نديرها بشي حاجه صوب نشف. انا قلت لكم كيجيو زوينين.
فوالا نحيد هاد الاخرى هادي. شوف كي جات هاد، شوف كي جات. شوف فنين فنين فنين. نقولكم وليداتكم غيحماقوا عليهم حتى نتوما طبعا هكا نقول لكم. فوالا هادو ديال البطاطا حلوه. انا قلت لكم هادو بطاطا حلو. عاد غندير الاخرين ديال فوالا. وهكا غنستمر حتى نسالي البطاطا ديالي. دونك ساليت هادو ديال البطاطا ديالي ها هما كيجاو. دونك دابا غندير ديال الدنجال، وحنا غاديين في هاد النمط هذا. هادو ديال الدنجال شويه قابطين راسهم، ولكن غنحاول ما امكن نديرهم هكا فهمتيني، باش يدير ليا كلشي هكا. هانتوما متخافوش منهم. ها شتيها فوالا. هاهي غتصوب صافي. هنا حيت البطاطا ماشي هو الدنجال طبعا فهمتيني، هاك باش ما كيتحلكمش. ايوا وحنا غاديين فهاد نيت باش ما يهزش العجينه بزاف بيديا. هانا وهكا. وهاد النجاس ديالي رائع. عطيو وليداتكم الخضره ديوهم معكم المدرسه، نتوما اللي خدامين اللي كيمشيو للخدمه حتى هما. اي فوالا هي ونقلب هانتو البطاطا ديالي الدنجال ديالي هاكا فوالا. اي فوالا ها هو جا روعه بحال اللي قلت لكم الدنجال. ها شتي جا تا هو زوين. يعني البطاطا الحلوه مع الدنجال. دونك هكا غنستمر انايا حتى نسالي هادشي ديالي. ها هما هنا وشت، ها هو كلشي موجود. هانتوما هادو ديال البطاطا، هادو ديال الدنجال. وبقات ليا واحد شويه ديال العجينه وتا ندير بصيله غونديل. ها هما جات حتى هي مقرمله ما نقولكمش الروعه. غنشوفوا هذه ديال البطاطا باش نقطعها لكم غير باش تشوفوا ديال البطاطا مع فرomاج. يا سلام يا سلام يا سلام. شوف كي جات هانتوما، شوف كي جات. شتيها كي جات فرomاج مع داك الكونفيتور. جات ما نقولكمش زوينه بزاف. المهم هادي تبقى ما وقت الغداء باش نتغداو. المهم كنقطع باش نوريكم كيفاش جات. وهذه طبعا ديال الدنجال حتى هي جات الروعه. هانتوما شوفوا وليداتي، هانتوما هذه ما ياكلوهاش الوليد طبعا ياكلوها الوليدات. صحتكم وراحتكم يا وليداتي. هانتوما هذه ديال الدنجال وهذه ديال البطيطه. شوف كي جات حلوه، بطاطا حلوه مع الحلاوه. وهذه البصيله قلت لكم اللي بقات ليا، درت هي بصيله دي غونديل ودرتهم في ديك العجينه اللي بقات ليا. واش غنقول لكم، صحتكم وراحتكم مع خالتي زبيده. طبعا ما نسيتش العصير ديال البطاطا حلوه. داك جوج البطاطات اللي بقاو ليا فالعصير ديالها كيجي الروعه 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 الروعه. يمكن لكم ديروا معايا اي فاكهه بغيتو. عندي هنايا جوج بطيطات صغارين ديال البطاطا الحلوه، وعندي هنايا عصير الليمون. يمكن لكم ديروه بالعصير د الرمان، يمكن لكم عصير المانجا، يمكن لكم ديال العصير ديال الحامض مع شويه ديال السكر. باي عصير يمكن كيجي ما تقولش هذيك بطاطا حلوه. فجربوه وردوا عليا الخبار وما تقولوش خالتي زويداش كتخرق علينا. فحاشا لله وحاشا لكم. البطاطا حلوه انا قلت لكم كتجي رائعه مع العصير.
الشيوه هذه اللي درت لكم، نزيدكم العصير ديال البطاطا حلوه. شوف كي كيجي سخنش مزيان، ولكن وصحتكم راحتكم. بسم الله، رائع، جربوه. انا قلت لكم بطاطا حلوه مع اي عصير عندكم، فكيجي الروعه. انا قلت لكم كيجي رائع رائع جدا مع هاد الاكله هذه. هي باش غنتغدى طبعا شويه الشلاضه، ولا بدا الشلاضه عندي، غنتغدى بها ان شاء الله مع الشلاضه.